بسم الله الرحمن الرحيم. معكم طبيب البشري ديار الشيخاني. إن شاء الله اليوم نتكلم عن الشخير، أسبابه وعلاجه. أولا، لماذا يحدث الشخير؟ تقول الدراسات أن الشخير يحصل عند نصف سكان كوكب الأرض. السبب الفسيولوجي هو اهتزازات في مجرى الهواء تهتز أنسجة المسترخية في جهاز تنفسي علوي عند التنفس، مما ينتج عنه صوت الشخير. وقد يكون مصدر الشخير ناتجا عن ضعف عضلات اللسان والحلق، كثير من الأنسجة في الحلق، انسداد ممرات الأنفية، وغالبا ما تكون الشخير غير ضار، فإذا كنت تشخر أحيانا فهذا لا يحتاج إلى العلاج. عوامل التي تسبب كثرة الشخير: عمر الشخير أكثر شيوعا في كبار السن، الجنس يحدث غالبا عند الرجال، الوزن تؤدي زيادة الوزن إلى نمو المزيد من الأنسجة في الحلق مما قد يساهم في حدوث الشخير، مجرى هوائي الصغير، قد تكون أكثر عرضة للشخير إذا كان لديك ضيق في جهاز تنفسي العلوي، الجينات قد تكون أكثر عرضة للإصابة بالانقطاع نفس النومي إذا كان أحد أفراد عائلتك مصاب بها أيضا، عدوى والحساسية، يمكن أن تسبب العدوى والحساسية الموسمية التهابا في الحلق مما قد يؤدي إلى الشخير، وضعية النوم، تحدث الشخير غالبا عندما تنام على ظهرك، واستهلاك الكحول. كيفية التخلص من الشخير؟ لأن الشخير لديه أسباب عديدة فإن العلاج يختلف من شخص إلى آخر. أولا، جرب إحدى أدوية OTC. إذا كان الشخير ناتجا عن البرد أو الحساسية يمكن أن تساعد مزيلات الاحتقان التي تؤخذ عن طريق الأنف مثل الأوكسيميتازولين والفلوتيكازون في تخفيف الشخير. ثانيا، تجنب الكحول. يريح الكحول عضلات الحلق مما قد يساهم في الشخير، لذا ابتعد عن الكحوليات تماما. ثالثا، نم على جانبك. النوم على ظهرك قد تسبب لك الشخير كما قلنا سابقا. عند الاسترخاء يمكن أن يرتد لسانك إلى حلقك ويؤدي إلى تصغير مجرى الهواء مما قد يؤدي إلى الشخير. رابعا، استخدم قطعة الفم. إذا لم تنجح الأدوية فقد تحتاج إلى استخدام قطعة الفم. يمكن تركيب قطع الفم القابلة للإزالة في فمك للحفاظ على الفك واللسان في مكانه لمنع الشخير، وستحتاج إلى إجراء فحوصات منتظمة مع طبيب الأسنان للتأكد من أن قطعة الفم تعمل بمرور الوقت. خامسا، إنقاص الوزن. قد يساعدك اتباع نظام غذائي الصحي وممارسة التمارين الرياضية بشكل متكرر على التخلص من الوزن الزائد وتقليل الشخير. يمكن أن يساعد الحفاظ على وزن الصحي في التحكم في ارتفاع ضغط الدم وتحسين ملامح الدهون وتقليل خطر إصابة بالمرض السكري. سادسا، الإقلاع عن التدخين نهائيا. سابعا، رفع الرأس على وسادة عند النوم. ثامنا، عند الإصابة بمشاكل هيكلية بالأنف مثل الانحراف حاجز الأنفي، وقد يتطلب هذا الأمر إجراء عملية جراحية. إذا كان لديكم أي سؤال عن المواضيع الطبية فاكتبوا لنا في التعليقات، وشكرا لكم على المتابعة.